عسلامة عسلامة، مرحبا بكم. اليوم معنا في دبارة جديدة، دبارة خفيفة خف لف، حاجة من روح لروح، حاجة لسخانة الوقت هذايا، كنت تعرفوا الدنيا سخونة هيك حبيت نودكم بها. شكل كويس ما بارد، بسم الله ما شاء الله، فيها ريشات نعناع. ننساوش نودو رواحنا حتى ولو كان في الكوجينة وباش نطيبو. Voilà، هاكا شربت شوية ماء بارد، الحق متاع ربي سخانة الكوجينة وطقس، والله المستعان، ان شاء الله ربي يعيننا ويجعله في ميزان حسناتنا. هي سلطة خضراء، سلطة نعوش، مكونات واضحين. يعني انا عملت حاجة قليلة، ما انه انا ما نستحقش برشا، خاطر كيما قلت لكم راس ورويس قبل ما نستحقش برشا، لكن نتوما تضاعفوا الكميات على حسب عدد الاشخاص اللي عندكم في العائلة. عندنا خيار و laitue اللي هو الخس، طماطم ونعناع. هذا المكون المختلف اللي انا باش نحطه اليوم ان شاء الله معاكم في السلطة هذه، هو نعناع الاخضر، حاجة فريشكة صدقوني والله العظيم. احنا توانسة معروفين عنا سلطة تونسية بطبيعتنا بالفقوس والكل والقمرة، نعملوها بالنعناع اما الشايح. وريتكم الصحفة ذيك الزمنية، صدقوني اي حاجة زمنية هكا متاع قبل نشيخ عليها يعني. Voilà، كنقص في laitue، نحاولوا نقصوها جويدة، نقصوا كل شيء جويد باش يجي مزيان. تشوفوا في الاخر كيفاش تجي تشره السلاطة مزيانة، الالوان اللي فيها ياسر حاجة اخرى. Voilà، حاجة خفيفة، حاجة لفلف، لكن والله بنينة بنينة تشره والله. وانا ما نحطش فيها البصل، خاطر البصل يعمل ريحة خايبة صراحة ويخرج مع العرق في الطقس هذايا، الطقس سخون والكل، فالواحد ماذا بيه ديما يعمل حاجة باهية وفي نفس الوقت ما تضروش وما تضرش الناس اللي دايرين بيه في السخانة، الله المستعان. كنقص في الطماطم براجة براج، وبعديك نقصها شوية زادا كيف كيف. ولفاح عادي، انا عندي زيت زيتونة وفلفل اكحل وقارص، معناها ما يستحقش حاجة كثيرة. تحبوا تحطوا خل حطوا خل تفاح زادا حاجة باهية، خير الإدام الخل، إذا قول الرسول عليه الصلاة والسلام. Voilà، كنقص في الطمطومة. وما تنسيوش رواحكم بالحق، دللوا رواحكم في السخانة، تقعدوش طيبوا كيا وواقفين في الكوجينة وتنسيو صحتكم. وشربوا الماء، دللوا رواحكم بالحق. تبدا عندكم نعناع حطوا في الماء نعناع، عندكم قارص عصروا فيه قارص، يعني ما شاء الله الواحد تو ترموس يبرد فيه الماء، ترموس راهو يبرد كيما يسخن، كيما يشد سخانة كيما يشد البرودة، تحطوا فيه الماء متاعكم، تحطوا فيه طاش نعناع وكاو. هذه سلطتنا حضرت ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا كالالوان الزاهية، الوان بالحق تنعوش تفرهد على القلب. النعناع مقصوص، جراير جراير، نعناع الاخضر، الفقوس، laitue، الخس، الطماطم، يعني الوان تشهي والله وترد الروح. حاجة خفيفة ناكلوها في وسط النهار مع الماكلة، ناكلوها في آخر النهار وحدة. الإنسان في الليل ما يحبش يرزن على روحه، فالسلطة حاجة بنينة برشا وفيها برشا فوائد ومنعشة، منعشة surtout منعشة، خاصة النعناع حاجة تبرد. زيت زيتونة، أنا هذاك زيت زيتونة وقارص، عندي قارصة نص قارصة عصرتها وكا في داية باش ما نقعدش عرفتو. بخل بخل هذا كل بخل راهو، باش نجبد هكا العصارة متاع القارص واعصر وقد هاكا. تفكرت روحي زادا حطيت في الكيس واشتر القارص اللي قعد هذاك ما لوحتوش طول، عملت في يدي كيما تشوفوا. باهي القارص يبيض ويفتح، معناها حتى كل les points متاع الصوابع هذوكم يبداو ساعات غامقين من الشمس، اعملوا القارص باهي، راهو astuce باهية وما تستحقش برشا فلوس من الدار. تبداو واقفين في الكوجينة ما فيها باس، تعملوا وجوهكم بالزيتونة، يديكم القارص. منافع، يعني حاجة نافعة. ما تنسونيش من دعوة خير، تنساوش تعملوا j'aime و partage، ومكمش عاملين، اذا مكمش عاملين subscribe تعملوا لي subscribe. Voilà، هي سلطتنا اليوم ودبرتنا اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم ونلقاكم على خير ان شاء الله. سلام.